الدوف والقهوة. يا ترى هيحصل ايه لو حطينا صابون الدوف مع القهوة وخلطناهم مع بعض؟ هتتحصلي على نتيجة هايلة جدا في تبييض الجسم كله والتخلص من البقع الغامقة، سواء كانت في المناطق الحساسة، الركب، الاكواع. ده غير كمان بشرة الوجه بيصفيها، بيتحصلي على بياض حلو جدا ناصع. وفي نفس الوقت لو في غمقان من السنين في الرقبة او في بشرة الوجه، اثار حب الشباب، اثار الكلف، النمش، كل ده بتتخلصي منه تماما بامر الله. ومن اول استخدام بيظهر معاكي نتيجة هايلة جدا مرضية. صدقيني الوصفة دي ممتازة جدا وكنز رباني عظيم، القهوة وصابون الدوف. يلا بينا مع بعض نشوف وصفتنا النهاردة هنعملها ازاي وهتستفادوا منها ازاي، واكيد هتدعولي. نبدأ على بركة الله في وصفتنا. عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا وسهلا بيكم احبابي في قناتكم جمال المرأة العربية للوصفات الطبيعية. النهاردة معانا معجزة جميلة جدا فعلا في تفتيح البشرة، تبييض البشرة والتخلص من اثار حب الشباب، سواء كانت في الجسم او في بشرة الوجه. ده غير كده كمان تتحصلي على نضارة وبياض ولمعان حلو جدا للبشرة. لو في بقع من سنين فعلا هتتخلصي منها باستخدام صابون الدوف النهاردة، ومعانا كمان القهوة او النسكافيه. هتحصلي على نتيجة ممتازة جدا مرضية بأمر الله. دول المكونين الأساسيين معانا، وبعد كده هنبدأ نضيف مكونات مختلفة طبعا لبشرة الوجه ومكونات مختلفة للجسم. يلا بينا حبايب قلبي نبدأ على بركة الله. بس دايما بنفكركم بالله عليكم ما تنسوش تشجعونا بلايك أكيد للفيديو، وكمان تشتركوا في القناة من خلال الضغط على المربع الأحمر. ضروري جدا تفعلوا رمز الجرس. هلا ابتديت بشرت كمية كبيرة من صابون الدوف، وليكن ربع الصابونة او فيما يعادل معلقتين كبار من الصابون المبشور بالشكل ده زي ما انتم شايفين قدامكم. وهنبدأ مباشرة هنضيف عليهم 3 معالق من المية السخنة، وده ضروري جدا، ودي اسهل طريقة ممكن تدوبوا بيها الصابون. احنا مش محتاجين كمية كبيرة علشان عايزة قوام الوصفة معايا يكون متماسك، ما يكونش سائل، يبقى كريمي نوعا ما. وهبدأ ادوب كمية الصابون في المية المغلية بالشكل ده. هيبدأ يدوب معاكي بسرعة، وزي ما بقول انا مش محتاجة اخلي الوصفة بتاعتي سائلة. تمام بالشكل ده زي ما انتوا شايفين، داب بسرعة جدا طبعا وما اخدش وقت معايا خالص. والمرحلة دي حلوة جدا وانا بعملها في كل وصفات اللي بيبقى فيها صابون. طبعا صابون الدوف فيها ربع كريم مرطب، فبالتالي هتفيدك جدا في بشرة الوجه والجسم. اهو بالشكل ده زي ما انتم ملاحظين قدامكم كل الصابونة دابت معايا. هنبدأ نضيف باقي المكونات عليها. معلقة من مية الورد. مية الورد طبعا حلوة جدا للبشرة وللجسم في نفس الوقت. محتاجة معلقة كبيرة فيما يعادل معلقتين صغيرين من مية الورد اهو بالشكل ده. وهبدأ اقلب المكونات تاني مع بعضها. وهنبدأ مع بعض حبايب قلبي نضيف مكون تاني برضو من المكونات الحلوة جدا اللي بيساعد على التفتيح بصورة ملحوظة، وهو معلقة من النشا او الميزنة. انا محتاجة معلقة صغيرة بالشكل ده من النشا او الميزنة. كل ما هنضيف مكون هنبدأ نقلب تقليبة بسيطة جدا علشان خاطر كل المكونات تتخلط كويس جدا مع بعضها بالشكل ده اهو. هنبدأ نضيف برضو مكون من المكونات الحلوة جدا وهو القهوة. القهوة طبعا من الحاجات الرائعة جدا اللي بتخلصنا من مشاكل كتيرة في الجسم زي الجلد الميت او جلد الأوزة، وفي نفس الوقت في بشرة الوجه بتفتح بشرة الوجه بصورة حلوة جدا. هبدأ اخد معلقة صغيرة برضو من القهوة. اي نوع قهوة موجود عندك ابتدي استخدميه، يعني مش لازم تكون القهوة سريعة الذوبان، ممكن عادي جدا نستخدم القهوة العادية برضو هتدينا نفس النتيجة. وهبدأ اقلب المكونات تاني مع بعضها بالشكل ده اهو. من الوصفات الحلوة جدا، واعتبروها مقشر وفي نفس الوقت كمان كريم للتبييض. على فكرة ممكن تستخدموها على فترات بعيدة، وممكن نحتفظ بالكمية اللي احنا هنعملها في عبوة وبرضو هتفضل معاكي، يعني مش لازم نحتفظ بيها برضو في التلاجة. هحاول اخلط طبعا كل المكونات كويس جدا مع بعضها. هضيف عليها مكون برضو من المكونات الممتازة جدا في التبييض والتفتيح بصورة ملحوظة، وهو الحليب البودر. هاخد معلقة من الحليب البودر، هبدأ اقلب تاني
بالشكل ده اهو. كون زي الكريم معايا، كريم ممتاز جدا. طبعا وصفات الطبيب، وصفات التفتيح لازم تكون محتواها فيه فيتامين سي، فبالتالي هناخد معلقة كبيرة من عصير الليمون. بسم الله. البشرة اللي بتتحسس من عصير الليمون ممكن نستغنى عنه ونكتفي بس بمية الورد. هقلب المكونات تاني مع بعضها بالشكل ده اهو. علشان كده قلت في البداية ما نحطش كمية كبيرة من المية، لان احنا محتاجين الوصفة تكون كريمية يعني نوعا ما، يعني يكون القوام بتاعها كريمي. الوصفة بتاعتنا نوع زيت حلو جدا انا بحبه عن نفسي، وهو زيت بيبي جونسون. بس لو مش موجود عندك ممكن تستغني عنه وتبتدي تستخدمي زيت اللوز الحلو او زيت الزيتون الموجود عندك، ابتدي استخدميه. تمام. انا هاخد منه معلقة من زيت جونسون بالشكل ده اهو. نبدأ حبايب قلبي نقلب الوصفة تاني مع بعضها. شايفين القوام حلو ازاي؟ شايفين القوام كريمي بتاعها ازاي اهو. طبعا لو في بشرة دهنية ممكن نستغنى عن مرحلة الزيت دي، يعني ممكن نستغنى عن مرحلة الترطيب اللي هي الزيت ونبدأ نستخدمها بنفس المكونات دي. شايفين القوام جميل جدا، وفي نفس الوقت هتحسوا ان هو سهل جدا في الاستخدام. طبعا في استخدام الوصفة هنستخدمها ازاي؟ قبل ما بتبتدي تاخدي الشاور بنص ساعة او 15 دقيقة، مش لازم نص ساعة، بنبدأ ناخد من مكونات الوصفة اللي معانا. زي ما بقول احنا ممكن نستخدم الوصفة دي لبشرة الوجه، وممكن نستخدمها كمان لبشرة الجسم. لو حابين تزودوا عليها تقشير زيادة او سكراب زيادة ممكن نضيف معلقة من الملح، ده في استخدام بشرة الجسم. تمام. لاستخدام تقشير الجسم هنضيف معلقة من الملح. وعلى فكرة برضو الملح لو اتحط على بشرة الوجه مش بيأذيها تماما، لا نهائيا، لدرجة انكم ممكن تعملوا محلول ملحي عبارة عن مية ومعلقة ملح بيعالج الحبوب بشكل رهيب جدا، واستخدموه عن تجربة فعلا. الوصفة قوية جدا ومن دكتور جلدية. هنبدأ نرجع لوصفتنا تاني. هنبدأ ناخد من الوصفة ونبدأ بحركات فرك دائرية بالشكل ده. اهم حاجة التدليك بحركات فرك دائرية علشان نتخلص من كل خلايا الجلد الميتة اهو، زي ما انتم ملاحظين قدامكم بالشكل ده. وهنبدأ نسيب الوصفة زي ما بقول لمدة 15 دقيقة على الجسم او على بشرة الوجه. وبعد كده بنبدأ لو بشرة الوجه بنبدأ نجيب الليفة المغربية بتاعتنا. تمام. بنبدأ نكون نقعينها طبعا في مية سخنة، ونبدأ نلبسها وندلك بحركات فرك دائرية بالشكل ده لحد ما نشيل كل طبقة خلايا الجلد الميتة الموجودة على الكريم. صدقوني هتلاحظوا نتيجة ممتازة جدا وتبييض ملحوظ من اول استخدام. الوصفة دي ممكن نستخدمها كم مرة في الاسبوع؟ ممكن نستخدمها من مرتين ل3 مرات في الاسبوع، هتديكم نتيجة هايلة جدا. بس اهم حاجة زي ما بقول هنستخدمها باستخدام صابون الدوف علشان خاطر هي فيها مرطب عالي جدا، فهتفيد بشرتكم بامر الله. بعد الشاور طبعا ضروري جدا ان احنا نبدأ الترطيب. ممكن نرطب بزيت بيبي جونسون او زيت اللوز الحلو اللي موجود عندك، ابتدي استخدميه، بس الترطيب ضروري جدا باذن الله.